سجل ان شاء الله بالدوره الجديده وانا مغمضه عيوني، لانه الاستاذ اللي بيأثر بالطلاب هو اللي بيقدر يوصل المعلومه للطالب بدون ما يتعب. Thank you كثير لاستاذ عمار على مشان الدوره، وكثير رح نستفاد منها خصوصا في المجال تبع الشركه اللي بشتغل فيها انا.